ودي ما زاد حقت، دي ما حقت، دي حقت حديقة الغرش. مجاهد قال لك احمد حسابك ولا الشغل ده بجيب؟ في أسد باللون الأسود. زول. هي محمية تعد من أكبر المحميات في شمال السودان، وهي أيضا أصبحت الملاذ الأخير للحيوانات البرية في شمال السودان. دعوة لكل المنظمات العاملة في مجال البيئة والدولة لا بد من الحفاظ على هذه المحمية، محمية الدندر. زي ما قلت هي لنا وللأجيال القادمة. محمية فيها يعني أكثر من 17 نوع من الثدييات الكبيرة زي الأسد والجاموس والصيد بأنواعه، مع 500 نوع من الطيور النادرة سواء كان مستوطنة أو مهاجرة. محمية الدندر طبعا تقع في الجزء الجنوبي الشرقي للسودان، بين 3 ولايات، ولاية القضارف والنيل الأزرق وولاية سنار. الجزء الأكبر طبعا الحدود الآسيوية. هي بتضم طبعا منظومة، في منظومة السافنة الفقيرة. طبعا محمية أنشئت سنة 1935 وانضمت لمحمية المحيط الحيوي عام 1979 ضمن برنامج اليونسكو.